صباح الخير بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو جديد من مدينة طنجه. وصلنا على خير وبخير. اليوم الخميس ان شاء الله. وصلنا لطنجه، مدينة غزاله تبارك الله ما شاء الله. هنا اسواق السلام، حطينا les stands ديالنا، قادينا المسائل ديالنا. وقبل كل شيء كنبغي نشكر بزاف الناس اللي تابوناو معايا، الناس اللي خلاو لي تعاليق زوينة، كل واحد خلى لي حاجة زوينة كنقول شكرا من هنا. واللي باقي ما تابوناش معايا يتابونا، وبارطاجيو la chaîne باش توصل اكثر، ولايكيو الفيديو باش يتشاف اكثر. المهم هادو les châles ديال ال crêpe، crêpe مزوق، les châles زوينين، كنميلونجيو لك مع جديدة اللي بغيتي. هذه جديدة ديال الليفه الاولى بالطرز ديال اليد، رباطه ديال اليد، كاينه هاد الرشيمه في الصدر وكاينه حتى في الكميمات ديالها. والثوب يا سلام، الثوب راه مليفه الاولى غنية عن التعريف، حاجة زوينة. وحتى la finition ديال الجلابه زوينة، لا القب لا الكميمات. وكاين هاد اللون حتى هو في لكن سبق لي شاركته معكم، قلت لكم راه غندير فيه جليبات ديال المليفه بالطرز. هادو هما الموديلات اللي صاوبت. وهاد الجليبه هادي في ال rose indien، ودخلت لها هاد اللوينات هادو اللي جاو مواتين مع هاد اللون هذا، جاو زوينين الطرز ديال الراطي. وهذا واحد الشيبي زوين دخلنا فيه تا هو الالوان، جاو طلعوا معاه زوينين، طلعوا فيه زوينين.